السلام عليكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. ومرحبا بكم معايا في حصه جديده وفيديو جديده. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا واحد التكست جديده كاينه في الكتاب ديال ميز ابرونتيساج اون فرونسي في لاباج 19 19 يعني 19. Voilà, donc le texte هو هذا. Le Maroc et ses villes impériales. Impériales إلا غنلصقوها. Le Maroc et ses villes impériales. المغرب، المغرب et ses villes impériales ومدنه العظيمة أو مدنه الامبريال. هي جاية من الكلمة ديال الامبراطورية، يعني واحد المدن اللي هما كبار، اللي هما مدن عظيمة، مدن اللي هي كبيرة من ناحية المساحة ديالها، وكذلك من ناحية داكشي اللي شافت في التاريخ، يعني قديمة تاريخية، فيها بزاف د الأحداث، كانوا عواصم في واحد الوقيته. يعني ملي كنقولوا امبريال كنقولوا واحد الكلمة اللي هزة واحد الحمولة تاريخية، وكذلك حتى في الكبر والقوة ديال المدينة. نبداو. Le Maroc est un pays d'Afrique du Nord. غنبدا نقرا ثقيلة شوية باش تتبعوا معايا. Le Maroc est un pays d'Afrique du Nord. Il compte 4 villes impériales. 4 villes impériales. Chacune a été la capitale du pays à une période de l'histoire. Ce sont Fès, Meknès, Marrakech et Rabat. إذن المغرب هو بلد إفريقي، هو يعني يقع في شمال إفريقيا، دافريك دو نور، يعني أفريقيا الشمالية، شمال أفريقيا فين كاين. عقلوا مزيان على هادي حيت غنحتاجوها في لي كيستيون. il compte 4 villes impériales، يعني فيه أربع مدن كبيرة أو لا أربع مدن مهمة جدا. chacune a été la capitale. كابيتال هي العاصمة، يعني كل وحدة من هادو كانت عاصمة ديال المغرب ديال البلاد à une période de l'histoire، يعني في واحد الفترة في التاريخ. يعني هاد المدن هادو بربعة كل وحدة فيهم كانت عاصمة ديال المغرب في شي وقيته في التاريخ في الماضي. سوسون هاد المدن هي فاس، مكناس، مراكش اي غابة. بدينا هنا غادي نهضروا على مراكش، هنا على فاس، وهنا على غابة. نبداو مراكش. Marrakech est aussi appelée la ville ocre. Elle est formée de deux zones. D'une part, la Médina avec la mosquée Koutoubia et la place Jem El Fena, et d'autre part, la ville nouvelle avec des centres commerciaux et de nombreux hôtels. بالنسبة لمراكش هي أوسي أبولي لا فيل أوكر، زعما المدينة الحمراء، تسمى أيضا بالمدينة الحمراء. إلي فورمي دو دو زون، فيها زوج تاع المناطق. دون بار من واحد الجهة كاينة لا مدينة، يعني المدينة القديمة. حنا تنقولوا في أغلب المدن المغربية عندنا المدينة، تنقولوا المدينة القديمة، بحال في إسلا، فاس، الرباط، ديما كاينة المدينة القديمة. حتى مراكش فيها المدينة، يعني المدينة القديمة، معروفة باش افيك سا موسكي، لا موسكي دو كتبية، فيها الكتبية وفيها جامع الفنا. اذا هذيك الجهه ديال المدينه القديمه. دوطخ بار من جهه اخرى كاينه لا فيل نوفيل، يعني المدينه الجديده. يعني اشنو فيها دي سونتر كوميرسيو اي دو نومبروز اوتيل، هي اللي تبناو فيها دوك المراكز التجاريه والاوتيلات، الفنادق، يعني اللي ولات فيها واحد مظهر من مظاهر الحضاره الجديده. On va passer à Fès. D'abord Fès. Fès est le centre culturel du Maroc. Fès est le centre culturel du Maroc avec ses madrasas et sa mosquée université la Qarawi. Il est aussi connu pour être une ville artisanale. Fès est le centre culturel du Maroc. يعني هي العاصمة
العلميه او الثقافيه للمغرب افيك. شنو اللي خلاها تولي بهذه القيمه هذه، يعني العاصمه الثقافيه ولا العلميه، هو المدارس اللي فيها. فالمدارس قدام واهمها لا موسكي يونيفرسيتي، يعني جامع القرويين. هو جامعه، هو جامع هو مسجد ولكن جامعه في نفس الوقت ديال القرويين. هذا معروف جامع القرويين، يعني حيت تيقراو فيه وتيتخرجوا فيه. Il est aussi connu peut-être pour être une ville artisanale، يعني وهي كذلك معروفة أنها مدينة ديال الصناعة التقليدية، مدينة عتيقة. هي كتسمى مدينة عتيقة لأنه يعني كل شيء فيها مازال الأمور العتيقة اللي عندنا، لا في الصناعة التقليدية لا من ناحية المعمار، يعني البناء ديالها. فهي مدينة عتيقة وعريقة وفيها بزاف الصناعة التقليدية. غابة الرباط. Rabat est la capitale actuelle du Maroc. Rabat est la capitale actuelle du Maroc. Cette ville moderne est mondialement connue pour son mausolée Mohamed V et sa tour Hassan. إذا Rabat est le capitale قلت لكم هي العاصمة الحالية للمغرب. إذا الآن العاصمة ديال المغرب هو Rabat، هي الرباط. Cette ville moderne est mondialement connue pour son mausolée Mohamed V et sa tour Hassan. وهي واحد المدينة اللي جديدة متحضرة، يعني متطورة، فيها شي حوايج اللي هي زوينين. وكذلك فهي معروفة عالميا بموزولي محمد V، يعني ضريح الملك محمد الخامس الله يرحمه، اي ساتور حسان ومسجد حسان. نمروا الان لي كيستيون. توجور ديما قلت لكم قبل ما نقراو التكست كيكون عندنا هاد لي كيستيون، انا كنقرا لكم التكست باش تتبعوا معايا من الاول. هاد لي كيستيون هادو في القسم راه كديروهم قبل ما تقراو التكست. observe les photos que vois-tu. دونك الا شفتيو مزيان لي فوتو، عندنا هادي عندنا هادي وعندنا هادي. que vois-tu ماذا تلاحظ او ماذا ترى. ممكن نقول انني الاحظ او لا الاحظ على الصوره مثلا خريطه المغرب، وكنت قلت لكم خريطه المغرب في لوغال الا عقلتوا عليها، هي لا كارت دو ماروك، هي خريطه المغرب، هي لا كارت دو ماروك. هادي وهادي نقدروا نقولوا لي مونيمون هيستوريك، يعني المآثير التاريخيه للمغرب، او نقدروا نسميو كل وحده بوحدها. هادي كتبيه وهادي لا تور حسان، صومعة حسان. دونك ممكن نقولوا جو فوا لي مونيمون هيستوريك دو ماروك، يعني كأرى مآثير تاريخيه للمغرب. نقدر نسميهم، نقدر نقول الا ما عرفتش سميتهم نقدر نقول مونيمون هيستوريك دو ماروك. لا كتبيه لا تور حسان، لا كتبيه لا تور حسان. لا كارت دو ماروك يعني خريطه المغرب. سولون توا، هادي كما قلت لكم ديما فرضيه، ماشي بالضروره كنقلبوا فيها على جواب صحيح. سولون توا دو كوا فا بارلي لو تكست، يعني علاش غيكون كيهضر، علاش غادي يكون يهضر لو تكست. هادشي قلت لكم كما قلت لكم قبل ما نقراو لو تكست. واش اونتور لا بون ريبونس، يعني احيط الجواب اللي انت كتقترحو. il va raconter une histoire ولا il va donner des informations. واش غادي يعاود لنا قصه ولا غادي يعطينا des informations. دونك حنا بما انه قرينا دونك il va donner des informations، عطانا معلومات. donner des informations يعاود لنا معلومات. هنايا raconte une histoire يعني تيعاود لنا شي قصه. je lis je comprends coche la phrase vraie. دونك عندنا هنا 3 phrases غنقراوهم وغنشوفوا شكون اللي صحيحه نديروا ليها علامه. Le Maroc est un pays d'Europe du Sud. Le Maroc est un pays d'Europe du Sud. المغرب هو بلد أوروبي يقع في أوروبا الجنوبية. كاين بعدا في أوروبا، قال لك واش المغرب كاين في أوروبا. Le Maroc est un pays d'Afrique du Nord. Le Maroc est un pays d'Afrique du Nord. المغرب كاين في شمال إفريقيا. Le Maroc est un pays d'Amérique du Sud. المغرب كاين في l'Amérique du Sud هي أمريكا الجنوبية. واخا كاع انا ما نكونش فهمت هاد الجمل، شتي نرجع غير للتكست. ها هي كاينه هنايا، هي لو ماروك اي ان بيي دافريك دو نور. اذا باينه راه الجواب هو الثاني، افريك دو نور. ديما الله يرضي عليكم بقاو تردوا البال ملي كنتو كتقراو التكست، لانه الاجوبه بعض المرات كيكونوا قدام عينينا وما تردوش ليهم البال. كو تروف طون دو لا مدينه دو مراكش، يعني هنا تنهضروا على مراكش. اذا غنمشي للفقره ديال مراكش قرا فيها مزيان. قال لك كو تروف طون دو لا مدينه دو مراكش، ماذا تجد. تروف هي تجد، ماذا تجد في مراكش. اش كاين في مراكش؟
دونك اون تروف دو لا مدينه دو مراكش، بالضبط لا مدينه ماشي في مراكش لا فيل، لا لا مدينه يعني المدينه القديمه. اش نلقاو فيها؟ باينه فيها لا موسكي كتبيه الى بلاص جامع الفنون، فيها المسجد ديال الكتبيه وفيها ساحه جامع الفنون. حيت قال لنا لا مدينه، ما قالوش لنا لا فيل باش نقولوا زعما راه فيها الجديده والقديمه، هما قالوا لك على القديمه شنو فيها. 5 كيسكو لا قرويين؟ ما هو القرويين؟ شنو هي القرويين؟ القرويين يعني غنمشيو لداك التكست ديال فاس اللي تيهضر عليها فاس. دونك لا قرويين ايت اون موسكي يونيفرسيتي، هو واحد القرويين هو جامع جامع مسجد جامعي، بحال قلنا هو جامع ولكن كيقراو فيه وكيتخرجوا فيه، لانه كنقولوا جامع القرويين كان في الاول جامعه القرويين كانوا كيتقراو فيها الطلبه وتيتخرجوا منها كطلبه علم. لان القرويين هو اون موسكي يونيفرسيتي. ندوزو لي زوطخ كيسيون اللي كاينين في الجهه الاخرى. عندنا جولي اي جيكري غوكوبي لو تيتر دو تيكست. عرفتي بحال التكست الاولى اللي تبع معايا في التكست الاولى اللي درنا في قبل ديال اللي كتهضر على الشاي للضيوف، راه نفس تقريبا الترتيب ديال الاسئله. هنا 6 اشنو كنت قلت لكم معنيتها غوكوبي لو تيتر دو تيكست؟ هو اننا نعاود نكتبوا لو تيتر. لو تيتر هو العنوان، نعاود نكتبوها هو لو ماروك اي سي فيل امبيريال. ببساطه راه كاين شي بعض المرات تنضيعوا علينا شي اسئله، تنضيعوا علينا شي فرص اللي هما بانال، اللي هما ساهلين، غير خصنا نركزوا ونردوا البال. سابعا 7 لو تكست اي كومبوزي دو كومبيان دو باراغراف. حتى هذا السؤال نفسه كاين في التكست الاولى. شنو معنيته لو تكست كومبوزي دو كومبيان دو باراغراف؟ تنهضروا على باراغراف هي الفقره. دونك لو تكست شحال فيه من فقره؟ هذا كاع التكست ساهل راه مفرقوا لينا. دونك فيه لو تكست اي كومبوزي دو 4 باراغراف. تنحاول نكتب لكم الجواب كيف ما خصو يتكتب. بحال دابا سولناكم مثلا في لا كلاس دو كومبيان دو باراغراف، اغلبيه تيقول لك 4 وكيسكت 4. 4 اش خصنا نتعلموا نقولوا الجواب كله، سواء بالعربيه بالانجليزيه بالفرنسيه، كيف ما بيكون نكتبوا الجواب كله. دونك لو تكست est composé de 4 paragraphes. 8 qu'est-ce qui fait de Fès le centre culturel du Maroc؟ شنو اللي خلى فاس هي العاصمه الثقافيه او العلميه للمغرب؟ او فاش كنت كنقرا كنت قلت لكم عاودتها شي جوج مرات باش تعقلوا عليها. ديال الحاجه اللي خلات ان فاس تكون عاصمه ثقافيه هو سي مدرسه إيسا موسكي يونيفرسيتي القرويين. هو فيها بزاف ديال المدارس العتيقه، فاس فيها بزاف ديال المدارس العتيقه وفيها هذاك جامع القرويين، مما خلاها ان تما كتجمع الثقافه، تما كاين العلم، تما كاين العلماء والعلوم، كاين فاس واحد المده كاع من التاريخ. عند فاس هي اللي بغى يقرا خصو يمشي لفاس يتخرجوا منها الطلبه. اذا فيها سي مدرسه، ما تنقصدوش مدرسه بحال المدارس اللي نهضروا على المدارس العتيقه كانوا كيتقراو فيها جميع العلوم الدينيه والدنيويه. 9 recopie les noms des édifices qu'on trouve à Rabat. دونك غابه الا مشيتو للفقه ديال غابه مذكورين فيها الحوايج باش معروفه غابه بزاف عالميا. دونك غابه معروفه كون تروف ا غابه سون لا تور حسان، صومعة حسان، اي لو موزولي محمد سانك وضريح المغفور له محمد الخامس. اذا اغلبيه اللي تيجيو الرباط سواء حنا كمغاربه او لا اجانب ولا حتى اللي كيديروا زيارات للملك ديالنا ضروري تيمشيو لو موزولي محمد سانك، ضروري تيزوروا هذاك الضريح لانه حتى هو من بين المآثر او من بين الرموز ديال الرباط خاصه والمغرب عامه. Je m'évalue, c'est les 4 villes impériales du Maroc. شنو هما هاد لي 4 فيل امبيريال دو ماروك؟ يلا تبع هاد المدن المهمه او العتيقه العريقه ديال المغرب. هادشي اللي مطلوب مني في لا كيسيون 10. شكون هما؟ دونك لي 4 فيل امبيريال دو ماروك سون غابه، فاس، مكناس، مراكش. هما غابه، فاس، مكناس اي مراكش. لا كيسيون الاخرى
quelle est la capitale actuelle du Maroc؟ شنو هي العاصمة الحالية للمغرب؟ شنو هي عاصمة المغرب كتعرفوها بعدا؟ هي الرباط. très bien. donc la capitale actuelle du Maroc c'est غابة. هي غابة، هي هذه غابة، هي الرباط. العاصمة ديال المغرب هي الرباط. كنتمنى انه كل شيء يكون باين ومفهوم، وان شاء الله نتلاقاو باش نشوفوا التتمه ديال الصفحات وديال الدروس ديال هذا الكتاب هذا. نقول لكم بوفوار.